لكن وين بدي نام؟ بدي نام لك تحت الشمس الحراقي؟ ايه بنام هون لحالي. وما بتخاف؟ شيت ما بخاف؟ والله بخاف، وكل ليلة بتمر علي أمر من الليلة اللي قبلها. طب ليش ما بتجوز سيد راسي؟ ليش ما بتجوز؟ شو قلتوا باباتي؟ جيب لك وحدة تشلحني ما فوقي وتحتي، جيب لك وحدة تشلحني أموالي، طعميها وشربها، شو هالحكيات؟ أنا إذا ما أجتني وحدة هي تطعميني وعندها بيت ما بتجوز باباتي، ما بتجوز بنوب. والله ما هي معك حق، اي والله معك حق بهي. ايه سيد راسي، لك وين التينات؟ وين الزبيبات؟ وين الجوزات؟ عندك بالبيت نحن ابو حميد شبنا؟ إيه مو على عيني، لك الكريم الله بيحبه. الله يخلي لنا ابو حميد. على راسي. إيه شو ما عاد يطلعوا؟ يلا دوق دوق وادعي لي. شو هاد؟ إيه بحبحهم شوي، يفضح حريشتك بحبحهم. لك شو بحبحهم ما بحبحهم؟ دافع حقهم دم قلبي. إيه فلت. يفضح حريشتك طلعت اوعى مني. وليش وطماعة وبتحب البعزقة؟ طحام بده يغبر على كلاس باباتي. ايه سيد راسي، هدول الزبيبات مقطعين ومدودين، شو رايك بقى؟ هلا من كمشة زبيب اكلتهم طلعوا معك مقطعين ومدودين؟ لك انت المقاطع وانت المدود. كمشة؟ ايه يفضح حريشتك، نص زبيبة اللي اكلناها، نص. نهايته قديش بدك تشتري الرطل؟ بكم برغوت؟ شو هاد سيد راسي؟ شو تفضلتوا اشتري؟ لكن ليش جايبني لهون حنوني؟ قلت لحالي جايين على بيتك، بتعطينا قضامه، بتدوقنا التينات الزبيبات، شو بك ابو حميد؟ لا باباتي ما حزرت، القضامه مو للبيع، ما عنا قضامه للبيع. ابو حميد ابو حميد، شو في؟ ابو نجيب عندك؟ ليك في سيد راسي، ليك في شعني، شو في؟ بعدك عم بيستنوك، روح هون. يلا سيدي راسا، ها.